خفنا شويه، قلنا لو تاهل المنتخب المغربي لهذا الدور بهذاك ال rythme العالي. انا ما تعرفتش على منتخب المغربي اللي انهزم في اللقاءات تاع الدور الاول. تاع المالي، كرة القدم في القمة. دار فريق في المستوى تاع المالي، دور المالي ربحها. المالي هو اللي انا كنت حاب المالي، يعني نحب هذوك les jeunes دراري يلعبوا كرة القدم مليحة، mais physiquement كانوا في المستوى. من الناحية البدنيه. c'est beaucoup. المالي physiquement كانوا في زوج في ال top. عندهم مستوى خير، احسن منهم. ان شاء الله معكم المدرب الجديد تكون عنده اللمسه. الجزائر لا تعترف لا بقوة المنتخب المغربي أو الفريق ولا بالمعطيات الرياضية البعيدة عن الأمور الأخرى. تقريبا. عن الأمور الأخرى. تقريبا ما شاء الله كلهم قامات فارعة، أقوياء جدا بدنيا. ثانيا المستوى الفني أو المستوى faramineux، راهي صور عظام كبار اللي راهي تصرف وانت ايه، مبروك علينا ومازال مازال. عمي ترامب غير اسمع لنا، والله عمي ترامب الا شوف غير اسمع لنا، ما عندك ما غادي دير. رانا ربحناك في الاولمبي وربحناك في الاوفا وربحناك اليوم، غير اسمح لنا. المهم الف مبروك المنتخب المغربي الفوز بالنتيجة والاداء، و bravo bravo الوزان هو اللي ردنا ما شاء الله عليه، ولكن كنا قادرين نربحوهم. والمنتخب عاد يعني من الموت، يعني خسرت ب6 مع البرتغال وتخسر بجوج، وال troisième match تقلب به كلش، تربح ب 16 بنتيجة تاريخية وتتاهل لهذه المقابلة ديال الميريكان. الميريكان ماشي سهله، ما شاء الله، الحمد لله. يعني فزنا على الامريكان وتاهلنا دوك ال deuxième هذا الدور، غادي يلعبوا مع مالي 100% مع مالي، لان مالي هي اللي ربحت. الحمد لله، يعني عاد نعرفوا نجاريو مع مالي. déjà ربحنا مالي و déjà في ال U17 ربحنا مالي في كاس افريقيا، يعني ما عندناش معاه مشكل. المقابلة واخا كان شي اخطاء اليوم اللي خاص عاود يزيد بها يتصلح عليها، وبها خاصو يعرف روحو راه في ال deuxième mi-temps، خاصو يعرف شكون اللي يدخل. كاين لعابه اللي ماش بها، والله القسم ما فهمت انا غادي. المهم راه الحمد لله راه غادية وصافي. بها مويا ما تعرف ولا راك انت بان لي ناقص، لانه تخواف deuxième mi-temps باش تزيد تدفع باللعابه وتزيد تدخل. انت بقيت تفرج فيهم، كاين شي لعابه اللي خرجتهم ما كانش خاصك يخرجوا من الخلفيه، وانا ما عرفتش علاش الخلفية هو خرجه. المهم ما عليناش، الحمد لله الوزان دخل قلب المقابله. البيلانتيات بالعروش، بالعروش يستاهل التحيه، بالعروش toujours يخليك شوف، وهذه اللي تحسب الباه، هذه باه تحسب له، لانه خلى بالعروش في الاجواء. شوف مهما دخلوا 8 ديال الاهداف deux matchs خلاه، الحمد لله عطاه الثقه. اليوم بالعروش اهلنا الدور.